تاكلوها بالصحة ان شاء الله. Voilà. Voilà عمي قاسم، صحة فطورك، ربي يحفظك. صحيح قاسم، السلام عليكم. السلام خويا. راك مشتري تاعهم؟ واه خويا. وعلاش هذه عجباتك في رمضان ولا مضاري في الفطار ثاني ديرها؟ لا لا، غير رمضان نديرها. وعجباتك مليحة؟ مليحة واه. ويا شنو نقول لك، بصحتك. تفضل تفضل. سلمك صحيت. اشوف سي عبد القادر. سي عبد القادر. هلا السلام. كيف هنيك ليو هنايا؟ الحمد لله. Oui oui. انا عند خونا سعيد هنايا، معروف به الحاج بينا. C'est un spécialiste concernant هاد ال poulet farci، هذا ال poulet farci و هاد الحرفة هادي تسمى ديها ça fait des années. من قبل الجد. من باباه c'est un ancien الله يرحمه، باباه سي بينا معروف على مستوى بلديه المالح هنايا، والحمد لله ما عندنا ما نقولوا فيه. Déjà عنده واحد الخصوصيات فيما يخص اللحم. سيدنا رمضان يديرها spécial هو. مع ثاني عندها الابتسامة، الابتسامة عريضة. وانا على بالك انا في منطقة المالح هو وعاشور، ما يخفاش عليكم باللي راهي يقوم بالطبخ تاع الاعراس وكل شيء. هو معروف، عنده expérience كبيرة، والله الله يبارك لنا فيه. بارك الله. والسي عاشور.